הפעמים שלכם, מכל פעמים מסוערות, את יוסף פטל, בבקשה. And we're inviting Yosef Peltel to the stage. This is Lior's dad to speak in Arabic since Lior hasn't practiced his Arabic lately. ומאחוריו אתם רואים את כל הילדים, זה כל הנכדים. לא, סתם, סתם, סתם. Those are not the grandchildren, by the way, but Yosef. أيها الأشقاء الأعزاء, أسعد الله مساءكم وطابت أوقاتكم. وجعلكم منارة للمعرفة والإخلاص والتسامح والوئام لتكونوا هدى وقدوة ورحمة للبشر حتى أن تشرق شمس المحبة والإخلاص بين جميع الناس. نحتفل اليوم السنة السادسة لمهرجان السلسة ومع أن المزيد من الأشقاء يتكلمون العربية فنستقبلهم بتحية عطرة ويسرنا أن نقول لهم مرحبا بكم واهلا وسهلا بقدومكم الينا وطابت اوقاتكم معنا ونامل ان يحذون حذوكم اكثر من الاشقاء وياتون الينا للمشاركه معنا في المهرجانات القادمه وبما ان شعار مهرجان السلسة يدعو الى السلام والمصالح وبهذه المناسبه السعيده اتوجه بكلمه من هذا المنبر الى جميع الدول والشعوب العربيه عامه والى الشعب الفلسطيني خاصه أناشدهم بها أن يعودوا إلى الصواب ويبذلوا قصارى جهدهم لصنع السلام مع دولة إسرائيل. كفى بعد عقود من الحروب والعداء بين اليهود والعرب وخاصة بين اليهود والفلسطينيين الذين كان الصراع بينهم من أكثر الصراعات خطورة. حان الأوان لنرى تمتد الأيادي للتسامح والتصافح مع دولة إسرائيل مع الشعب الإسرائيلي المحبين للسلام. حان الأوان لنرى العالم العربي يأتي إلى هذه الديار المقدسة للمشاركة معنا في الحفلات والمهرجانات الجميلة التي تقام في كل عام في إسرائيل. هيا بنا لنبني عالم جديد لمصلحة جميع الشعوب تنمو به المحبة والتآخي والتسامح والإخلاص حتى نرى شعوب هذه المنطقة تعيش باطمئنان وبخير وأمان. فأيها السلام المنشود, أيها السلام المنتظر, فليكن بعلمك عندما ستأتي سيفرح العالم كله, وبقدومك إلينا ستنبت الزهور في قلب الصخور وتتفتح قبل أوانها, وعندما يلحن لك لحن السلام ستغرد البلابل وتزقزق عصافير الجنة من البهجة والفرح. وعندما ترفع راية السلام خفاقة عالية سيأتي الربيع قبل موعده. فليكن بعلمك أنت تسكن في داخلنا, فعندما نغمض عيوننا نرى كلمة سلام لأنها تسكن في الأعماق. نعم, نحن مؤمنين بك واثقون بمجيئك إلينا, ونأمل أن يكون مجيئك عاجلا وليس آجلا. وكل المحبة والود لكم أيها الأشقاء الأعزاء, وفقنا الله بما فيه خيرا وصالحا, وجعلنا وياكم من أهل الإحسان, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. شكرا كثير. Thank you, Yosef Peltel. ועכשיו מגיע תרגום, רבותיי.